بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بيكم معايا على قناة أميرة وكروشيه. النهاردة إن شاء الله هنشتغل مع بعض مفرش كروشيه مدور، رسمته شكلها حلو جدا وسهل جدا في شغله. المفرش هنا عبارة عن 29 سطر، بس أنا نزلته في جزء واحد بس، يعني المفرش هنا كامل لأن الجزء فيه صغير ومش بيحتاج شرح كتير. نوع الخيط اللي اشتغلت بيه المفرش، اشتغلت بخيط غزل رقم 6، بس لأن الخيط كان رفيع جدا فاشتغلته على فتلتين وهوريلك ده في أول الفيديو إن شاء الله. واشتغلت بإبرة مقاس 2.5 الألومنيوم. طلع طول قطر المفرش 75 سنتي، أما وزن الخيط 200 جرام، وده لأن الخيط على فتلتين، فلو انت اشتغلتي بأي خيوط تانية مناسبة للمفارش هيطلع معاكي المقاس مختلف وكمان وزن الخيط مختلف. ودلوقتي يلا بينا نبدأ مع بعض إن شاء الله في تنفيذ المفرش. وقبل ما نبدأ، لو انت لسه جديدة معايا في القناة ما تنسيش تشتركي في القناة وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد، واكتبي لي تعليق قولي لي فيه رأيك في الشرح، وبتتابعيني من أي بلد. يلا نبدأ على بركة الله في تنفيذ المفرش. نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. أنا هنا هشتغل بخيط غزل رقم 6، والخيط هنا رفيع جدا فهشتغله على فتلتين. يعني هنا ينفع تشتغلي المفرش بخيوط رفيعة، وممكن كمان تشتغلي بخيوط سميكة أو متوسطة السمك، أهم حاجة تشتغلي بالإبرة المناسبة لسمك الخيط. نبدأ بسم الله. أول حاجة بتعملي عقدة البداية وبتشتغلي 9 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7 8 9. بتدخلي بمنزلقة، تقفلي بمنزلقة على أول سلسلة، تدخلي كده جوه السلسلة وتسحبي الخيط وتعديه من على اللفة اللي على الإبرة بمنزلقة. تمام. السطر الأول احنا هنشتغل عبارة عن 16 غرزة حشو، ففي أول السطر مش هنرتفع سلسلة، هترتفعي باللفة لفوق كده وتدخلي جوه الحلقة، تسحبي الخيط، هيبقى عندك لفتين على الإبرة بتاخديهم الاتنين مع بعض، دي كده بنعتبرها أول غرزة حشو. هتشتغلي كده تاني غرزة حشو وتبقي مقربة ايدك الغرز جنب بعض كده، 3 4 5، وبتكمليهم لحد ما يبقى عندك 16 غرزة حشو. اخر السطر الاول بعد ما كملتيهم 16 غرزة حشو بتقفلي بمنزلقة على اول غرزة حشو، تدخلي كده تحت طرفين غرزة الحشو وتسحبي الخيط وتعديه من على اللفة اللي على الإبرة بمنزلقة. يبقى السطر الاول عندنا عبارة عن 16 غرزة حشو، مفيش ارتفاع سلسلة. بعد كده بتضيقي حلقة البداية وتقصي الخيط اللي كنتي واخداه تحت الشغل. السطر التاني بدايته بترتفعي 3 سلاسل، 1 2 3، ودول كده بنعتبرهم عمود اشتغلناه على أول غرزة حشو. على تاني غرزة حشو بتشتغلي عمود، فكده اشتغلنا يعتبر عمودين باعتبار ان ال3 سلاسل عمود. 3 سلاسل، 1 2 3، تاخدي لفة على الإبرة وعلى غرزة الحشو اللي بعدها على طول اللي هي تعتبر تالت غرزة حشو هتشتغلي عمود، وعلى غرزة الحشو اللي بعدها عمود. يعني بنشتغل على كل غرز الحشو، تمام، مش بنسيب غرزة. هتشتغلي كده عمودين على كل غرزة حشو عمود و3 سلاسل، وهو ده اللي بيتكرر معاكي لحد آخر السطر. تشتغلي عمودين على كل غرزة حشو عمود، والعمود بلفة زي ما انت شايفة كده، وبعد العمودين 3 سلاسل، 1 2 3. هتكرري كده لحد آخر السطر عمودين 3 سلاسل، والجزء هنا عبارة عن عمودين 3 سلاسل هيتكرروا معاكي 8 مرات. آخر السطر التاني بعد ما كررتي واشتغلتي آخر 3 سلاسل بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع، تدخلي كده جوه السلسلة وتسحبي الخيط وتعديه من على اللفة اللي على الإبرة بمنزلقة. واحنا كده الجزء اتكرر معانا 8 مرات، فهتعدي برضه عشان تتأكدي. 1 2 3 4 5 6 7 8. احنا في أوائل المفرش هنشتغل جزء بيبقى بيكرر معانا في السطر 8 مرات، بس بعد كده هيزيد. تمام. السطر التالت هترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود اشتغلتيه على أول عمود، على تاني عمود هتشتغلي عمود، فكده اشتغلنا عمودين على كل عمود عمود. هيزيد عدد السلاسل ويبقوا 5، 1 2 3 4 5، وهو ده اللي هيكرر معاكي لحد آخر السطر. الجزء عبارة عن عمودين على كل عمود عمود، وبعد العمودين بتشتغلي 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. هتكرري كده لحد آخر السطر، عمودين 5 سلاسل متكررين 8 مرات.
آخر السطر التالت بعد ما اشتغلتي آخر 5 سلاسل بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. السطر الرابع بدايته بترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود اشتغلناه على أول عمود، وهتشتغلي على التاني عمود، فكده اشتغلنا عمودين على كل عمود عمود. هيزيد عدد السلاسل ويبقوا 7. 1 2 3 4 5 6 7. وهو ده الجزء اللي هيتكرر معاكي، عمودين على كل عمود عمود، وبعد العمودين 7 سلاسل. فبنكرر، بنشتغل على العمودين على كل عمود عمود. 1 2 وبعد العمودين 7 سلاسل. 1 2 3 4 5 6 7. هتكرري كده لحد آخر السطر ونرجع نكمل. آخر السطر الرابع بعد ما اشتغلتي ال7 سلاسل بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. السطر الخامس بدايته بترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود اشتغلناه على أول عمود، وهتشتغلي على تاني عمود عمود. وهنا هيزيد عدد السلاسل ويبقوا 9. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. وبنكرر، يبقى الجزء بقى عبارة عن عمودين 9 سلاسل. هتشتغلي على كل عمود عمود، فهيبقى عندك عمودين. 1 2 وبعد العمودين 9 سلاسل. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. يعني احنا تحت كان عندنا عدد السلاسل 3، زادوا بقوا 5 وبعدين 7، وهنا بقوا 9. هتكرري كده لحد آخر السطر، عمودين على كل عمود عمود، وبعدهم 9 سلاسل. آخر السطر الخامس بعد ما اشتغلتي ال9 سلاسل بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع اللي بنعتبرهم عمود. ده كده شكل السطر. السطر السادس بدايته هترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود. 1 2 3. وهتشتغلي على تاني عمود عمود. كده اشتغلنا عمودين. هتدخلي كده تحت السلاسل وتشتغلي عمود. تمام، فاحنا كده بقى عندنا 3 أعمدة. هنيجي في آخر السطر ونشتغل تحت السلاسل عمود، فهيكمل الجزء ويبقى عبارة عن 4 أعمدة. يعني هنبقى بنيجي في آخر السطر ونكمل الجزء. بعد كده بتشتغلي 7 سلاسل. 1 2 3 4 5 6 7. ويبدأ الجزء يتكرر معاكي. هنا بقى هيبان معاكي، هو ده اللي هيتكرر معاكي لحد آخر السطر. فأنا هشتغله معاكي مرة وانتي بتكمليه بتكرريه هو تحت السلاسل جنب العمود كده بتشتغلي عمود، وبعد كده بتشتغلي عمودين على كل عمود عمود. فكده بقى عندنا 3 أعمدة. تحت السلاسل اللي بعد العمود التاني بتشتغلي عمود، فكده بقوا 4 أعمدة. 1 2 3 4. بعد ال4 أعمدة 7 سلاسل. 1 2 3 4 5 6 7. ويبدأ معاكي التكرار، بتدخلي تحت السلاسل تشتغلي عمود وعمودين على كل عمود عمود، وعمود تحت السلاسل. فكده هيبقى عندك 4 أعمدة وبعدهم بتشتغلي 7 سلاسل. هتكرري كده لحد آخر السطر. آخر السطر السادس بعد ما اشتغلتي ال7 سلاسل بتشتغلي العمود تحت السلاسل عشان نكملهم 4 أعمدة. هتشتغلي كده عمود وتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. فكده كمل معانا الجزء اللي بدأنا في أول السطر وبقى عندنا 4 أعمدة. تمام. السطر السابع بدايته هترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود، وهتشتغلي عمودين على كل عمود عمود. فكده بقى عندنا 3 أعمدة. جوه السلاسل هتشتغلي عمود، فكده بقوا 4. احنا هنا المفروض يبقى عندنا 6 أعمدة. هنيجي في آخر السطر ونكمل العمودين اللي باقيين. تمام. بعد كده 7 سلاسل. 1 2 3 4 5 6 7. فالجزء هيمشي معاكي 6 أعمدة 7 سلاسل. هتدخلي في الأول تحت السلاسل تشتغلي أول عمود من ال6. بعد كده بتشتغلي 4 أعمدة على كل عمود عمود. فكده عندنا عمودين 3 4 5
وتحت السلاسل كده جوه السلاسل تشتغلي عمود، وده كده العمود السادس. فبقى عندنا 6 أعمدة، 1 2 3 4 5 6. بعد ال6 أعمدة 7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7. وهو ده الجزء اللي بيتكرر معاكي لحد آخر السطر. 6 أعمدة 7 سلاسل بالطريقة اللي اشتغلناها. آخر السطر السابع بعد ما اشتغلتي 6 أعمدة 7 سلاسل هنكمل الجزء اللي بدأناه في أول السطر. هتدخلي تحت السلاسل كده تشتغلي عمود، وعلى العمود عمود، فكده اشتغلنا عمودين. وعندنا هنا 4، فبقى 1 2 3 4 5 6. كملناهم 6 أعمدة. بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. احنا هنا في السطر لو لقيتي كده في نسبة تقوس بسيطة، في السطر الجاي هيظبط معانا عشان عدد الغرز هيزيد. السطر الثامن بدايته هترتفعي 3 سلاسل، 1 2 3 باعتبارهم عمود، وبتشتغلي على دي العمود اللي بعده عمود. فكده اشتغلنا عمودين. بعد العمودين بتشتغلي سلسلتين، 1 2. عندنا عمودين هنشتغل على كل عمود منهم عمود، 1 2. وجوه السلاسل هتشتغلي عمود. فكده احنا اشتغلنا عمودين سلسلتين 3 أعمدة، وهنيجي نكمل الجزء في آخر السطر. هتشتغلي 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. هنا عدد السلاسل بقوا 5، وهيبدأ الجزء يتكرر معاكي. اللي انا هشتغله معاكي ده هو اللي هيكرر معاكي لحد آخر السطر. هتدخلي جوه السلاسل تشتغلي عمود، وبعدين بتشتغلي عمودين على كل عمود عمود، 1 2. فكده بقى عندنا 3 أعمدة، سلسلتين، وتشتغلي عمودين على كل عمود عمود، 1 2. وسلسلتين. عندنا فاضل عمودين، هتشتغلي على كل عمود منهم عمود، 1 2. وجوه السلاسل بتشتغلي عمود. فكده بقى عندنا 3 أعمدة، سلسلتين عمودين سلسلتين 3 أعمدة. هنيجي بقى في آخر السطر هنا ونشتغل 3 أعمدة سلسلتين، فالجزء ده هيكمل معانا. بعد ما بتشتغلي ال3 أعمدة بتشتغلي بعدهم 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. وتبدأي تكرري، تدخلي كده تشتغلي عمود، وبعدين بتكرري بنفس الطريقة كده. تمام. احنا عندنا فوق الجزء ده كده هتتكون عندنا ورقة شبه ورقة الشجر أو ورقة وردة. تمام. المهم هنا كده هتبقى عطشة شكل جمالي جميل. هتشتغلي بقى بالطريقة دي كده وتكرري الجزء ده لحد آخر السطر. آخر السطر الثامن بعد ما اشتغلتي ال5 سلاسل بنكمل الجزء اللي كنا بدأناه. فهنشتغل 3 أعمدة، أول عمود منهم تحت السلاسل، وبتشتغلي العمود التاني والتالت على كل عمود عمود، 1 2. فكده كملوا 3. وسلسلتين، وبتقفلي منزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. فكده بقى عندنا 3 أعمدة، سلسلتين عمودين سلسلتين 3 أعمدة. ده كده الشكل عندك، وزي ما شايفة المفرش مفروض معانا. تمام. السطر التاسع بدايته هترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود، 1 2 3. وعلى العمود بتشتغلي عمود. فكده بقى عندنا عمودين. بعد العمودين بتشتغلي 3 سلاسل، 1 2 3، يعني زادوا سلسلة. وهنا هنشتغل 3 أعمدة على كل عمود عمود، ومش هنشتغل جوه السلاسل. فهتشتغلي كده 3 أعمدة، 1 2 3. يبقى احنا كده مش اشتغلنا على كل عمود عمود، ومش هنشتغل جوه السلاسل. فهيبقى الجزء هنا عبارة عن 3 أعمدة، 3 سلاسل عمودين 3 سلاسل 3 أعمدة. هنيجي في آخر السطر بقى ونكمل. هتشتغلي بعد كده 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. ويبدأ بقى الجزء يتكرر معاكي، وهنا هيبان بقى عندنا 3 أعمدة هنشتغل على كل عمود منهم عمود، مش هنشتغل جوه السلاسل، يعني مش هنزود. هتشتغلي كده عمود 2 3. الزيادة هتبقى في السلاسل، هنشتغل 3 سلاسل بدل سلسلتين، 1 2 3. تحت كانوا سلسلتين، هنا بقوا 3. عمودين على كل عمود عمود، 1 2
3 سلاسل، 1 2 3 و3 أعمدة على كل عمود. 1 2 3. فكده اشتغلنا 3 أعمدة، 3 سلاسل، عمودين، 3 سلاسل، 3 أعمدة. بعد ال3 أعمدة بتشتغلي 5 سلاسل، 1 2 3 4 5 وبتكرري 3 أعمدة على كل عمود و3 سلاسل، وبتكرري كده بنفس الطريقة لحد آخر السطر. تمام، هتكرري كده ونرجع نقفل السطر مع بعض. آخر السطر التاسع بعد ما كررتي واشتغلتي ال5 سلاسل هنشتغل 3 أعمدة على كل عمود. 1 2 3. بعد ال3 أعمدة بتشتغلي 3 سلاسل، 1 2 3 وبتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. فكده كملنا الجزء، وبقى الجزء عبارة عن 3 أعمدة، 3 سلاسل، عمودين، 3 سلاسل، 3 أعمدة، 5 سلاسل. تمام، هنشتغل دلوقتي السطر العاشر، واحنا كده الجزء ده زي ما انت شايفة كان بيزيد معانا من السطر السادس هيبتدي يقل. هتشتغلي في الأول ارتفاع 3 سلاسل باعتبارهم عمود، وتشتغلي على تاني عمود. بعد العمودين 3 سلاسل، 1 2 3. فكده يعتبر اشتغلنا عمودين وبعدهم 3 سلاسل. هتشتغلي هنا عمود على العمود، وبعدين هنشتغل غرزة كلاستر من عمودين على التاني والتالت، والغرزة دي غرزة تناقص. تمام، يعني هنبدأ نعمل تناقص على العمودين دول. فهتشتغلي في الأول عمود على العمود الأول، وهنعمل تناقص على العمودين. فهتشتغلي كده على العمود التاني عمود وتسيب منه لفة على الإبرة، وعلى التالت عمود وتسيب منه لفة على الإبرة، وبعد كده بتاخدي اللفات مع بعض. فكده اختصرنا ال3 أعمدة بقوا وصل عمودين 2 بس، اللي هو العمود وغرزة الكلاستر. احنا هنيجي في آخر السطر وهنشتغل نكمل بقى الجزء. فالجزء هيبقى عندنا غرزة الكلاستر على أول عمودين، وعلى التالت بتشتغلي عمود وبعده 3 سلاسل. يعني بداية الجزء اللي هو ده بيبقى التناقص على أول عمودين، وفي آخره بيبقى التناقص على آخر عمودين. بعد كده بتشتغلي سلسلتين، وهندخل جوه السلاسل نشتغل 3 أعمدة بلف. 1 2 3 وسلسلتين. احنا هنا هيتكون عندنا ما بين الجزء ده اللي هو شبه ورقة الوردة أو شبه ورقة الورقة الشجر. تمام، هيبقى عندنا شكل متكون في الجزء ده كده أول سطر منه. هنبدأ بقى دلوقتي نكرر. تمام، فأنا الجزء اللي هشتغله معاكي ده بتكرري هو لحد آخر السطر. هنختصر أول عمودين بغرزة كلاستر من عمودين. فبتشتغلي على أول عمود وتسيب منه لفة، وعلى التاني عمود وتسيب منه لفة، وبعدين بتاخدي 3 لفات مع بعض. فكده بقوا رؤوس لعمود واحد بس. هتشتغلي على التالت عمود. بعد كده بتشتغلي 3 سلاسل، 1 2 3 وعمودين على كل عمود. 1 2 و3 سلاسل، 1 2 3. هتشتغلي بعد كده على أول عمود من 3 عمود، وبنختصر آخر عمودين. تمام، تختصريهم مع بعض كده بغرزة كلاستر وانت عرفتي طريقتها خلاص. فكده زي ما انت شايفة هنا بقى بان معانا ان التناقص بيبقى على أول عمودين وعلى آخر عمودين. هتشتغلي بعد كده سلسلتين وتدخلي جوه السلاسل تشتغلي 3 أعمدة اللي هم هيبقوا الشكل اللي ما بين الورقة واللي بعدها. فبتشتغلي كده ال3 أعمدة وبعدهم سلسلتين، وتبدأي بقى تكرري. يبقى التكرار عندك بيبدأ من أول غرزة الكلاستر اللي من عمودين لحد السلسلتين اللي بعد ال3 أعمدة. هتكرري كده ونيجي نكمل الجزء في آخر السطر. آخر السطر العاشر بعد ما كررتي واشتغلتي سلسلتين 3 أعمدة سلسلتين بنكمل الجزء اللي بدأناه في أول السطر. فهنشتغل هنا غرزة الكلاستر على أول عمودين. هتشتغلي على أول عمود وتسيب منه لفة، وعلى التاني عمود وتسيب منه لفة، وتاخدي اللفات مع بعض. على العمود التالت بتشتغلي عمود. فكده بقى عندنا رؤوس لعمودين، 3 سلاسل، 1 2 3 وبتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. تمام، وبكده كمل معانا الجزء. وبعدين غرزة كلاستر عمود، 3 سلاسل، عمودين،
3 سلاسل، عمود، غرزة كلاستر، وهنا بيبقى عندنا سلسلتين، 3 أعمدة، سلسلتين. ده كده شكل السطر. ودلوقتي هنبدأ في السطر ال11. السطر ال11 بدايته بترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود، وتشتغلي على العمود عمود، فكده بقى عندنا عمودين. بعد العمودين هتشتغلي سلسلتين 2، يعني أقل سلسلة عن السطر اللي تحت، وهتدخلي جوه السلاسل، جوه ال3 سلاسل كده اللي قبل العمود تشتغلي عمود. وبعد العمود هتشتغلي على العمودين اللي هو العمود وغرزة الكلاستر، غرزة كلاستر من عمودين، أول عمود من على العمود وتاني عمود على غرزة الكلاستر. فكده اشتغلنا عمود جوه السلاسل وغرزة كلاستر، يعني فضلوا عندنا رؤوس لعمودين. يبقى احنا كده اشتغلنا عمودين، سلسلتين، عمود، غرزة كلاستر. هنيجي في آخر السطر ونكمل الجزء. هتشتغلي هنا سلسلة واحدة بس، تمام؟ يعني تحت كانوا سلسلتين، هنا بقت واحدة، وهتدخلي جوه السلاسل تشتغلي عمودين، 1 2 و3 أعمدة على كل عمود عمود، 1 2 3. فكده بقى عندنا 5 أعمدة، 1 2 3 4 5، وتشتغلي عمودين جوه السلسلتين، فكده بقوا 6 7. وبعد ال7 أعمدة بتشتغلي سلسلة، فالجزء ده كده بقى عندنا سلسلة 7 أعمدة سلسلة. وبنبدأ نكرر. احنا كده زي ما انت شايفة كده الجزء اهو، هنيجي نكمله في آخر السطر. اللي هشتغله معاكي ده هو اللي هيتكرر معاكي لحد آخر السطر. هنجمع أول غرزتين بغرزة كلاستر، على غرزة الكلاستر عمود، وعلى العمود عمود، وتاخدي اللفات مع بعض. جوه السلاسل اللي هما ال3 سلاسل بتشتغلي عمود، فكده احنا عندنا رؤوس لعمودين، سلسلتين 2، تمام؟ مش 3 بقى خلاص. هتشتغلي بعد كده عمودين على كل عمود عمود. احنا كده يعتبر برضو بنعمل تناقص، نقصنا سلسلة في الجزء ده، تمام؟ هتشتغلي بعد كده سلسلتين وتدخلي جوه السلاسل تشتغلي عمود وغرزة كلاستر من عمودين، 1 2. فكده نقصنا اهو على أول عمودين ونقصنا على آخر عمودين، والشكل زي ما انت شايفة بينقص معانا. بعد كده هتشتغلي سلسلة واحدة بس، وبنشتغل 7 أعمدة. أول عمودين جوه السلسلتين، 1 2 3 أعمدة على كل عمود عمود، فكده بقوا 3 4 5، وعمودين جوه السلسلتين. فهتشتغلي كده، ده كده العمود السادس، وكده بقوا 7. بعد ال7 أعمدة بتشتغلي سلسلة ويبدأ معاكي التكرار. التكرار بيبدأ معاكي من أول غرزة الكلاستر، تمام، لحد السلسلة اللي بعد ال7 أعمدة. بتكرري كده لحد آخر السطر. آخر السطر ال11 بعد ما اشتغلتي ال7 أعمدة بتشتغلي سلسلة، وبنكمل الجزء اللي بدأناه في أول السطر. فتشتغلي غرزة كلاستر من عمودين، عمود على غرزة الكلاستر وعمود على العمود. بعد غرزة الكلاستر بتدخلي جوه السلاسل تشتغلي عمود، فكده عندنا غرزة كلاستر عمود، سلسلتين، وبتقفلي منزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. ده كده شكل السطر ال11. السطر ال12 بدايته هترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود، وبتشتغلي على العمود عمود، فكده بقى عندنا عمودين. بعد العمودين هيبقى عندنا سلسلة واحدة بس، تمام؟ قالوا سلسلة عن السطر اللي تحت. تدخلي كده جوه السلسلتين تشتغلي عمود، وبنشتغل غرزة كلاستر، أول عمود منها على العمود، وتاني عمود على غرزة الكلاستر. وهنيجي في آخر السطر نكمل الجزء اللي باقي، تمام؟ التكرار عندك هيبدأ من أول ما هشتغل معاكي دلوقتي. بتشتغلي سلسلتين، يعني زادوا سلسلة عن السطر اللي تحت، وبتدخلي جوه السلسلة تشتغلي عمود، وهنا هيزيد عدد الأعمدة ويبقوا 9. جوه السلسلة بنشتغل عمود، وعلى كل عمود من ال7 عمود، فكده عندنا عمود 2 3 4 5 6 7 8
والعمود التاسع بنشتغله جوه السلسلة. يبقى كده اشتغلنا عمود جوه السلسلة وبعدين 7 أعمدة وعمود جوه السلسلة، فبقى إجمالي عدد الأعمدة 9. هتشتغلي بعد كده سلسلتين، تاخدي بالك إن قبل ال9 أعمدة سلسلتين وبعدهم سلسلتين. وهنا عندنا غرزة كلاستر وعمود هنشتغل عليهم غرزة كلاستر من عمودين جوه السلسلة، جوه السلسلتين عمود وتشتغلي سلسلة. تاخدي بالك هنا إن عدد السلاسل قل وبقى سلسلة عشان الجزء ده بيتقفل معانا. على العمودين بتشتغلي على كل عمود عمود، 1 2 وسلسلة. تدخلي جوه السلاسل تشتغلي عمود وتشتغلي غرزة كلاستر من عمودين. فكده الجزء ده عبارة عن غرزة كلاستر عمود سلسلة عمودين سلسلة وبعدين عمود غرزة كلاستر. هتشتغلي بعد كده بداية التكرار معاكي اللي هي السلسلتين. احنا هنا كنا بدأنا من السلسلتين، تمام؟ هتكرري كده من اول سلسلتين لحد غرزة الكلاستر، هو ده الجزء اللي بيتكرر معاكي لحد اخر السطر. هتكرري كده ونرجع نكمل. اخر السطر ال 12 بعد ما اشتغلتي 9 أعمدة بتشتغلي سلسلتين غرزة كلاستر. احنا كده بنكمل الجزء اللي بدأناه في اول السطر. غرزة كلاستر من عمودين وعمود جوه السلسلتين وسلسلة وتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. زي ما انت شايفة الجزء ده بيتقفل معايا. السطر ال 13 بدايته بترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود وبتشتغلي على العمود عمود، فكده اشتغلنا عمودين. بعد العمودين بتشتغلي سلسلة، تمام؟ وهنا مش هنشتغل بقى جوه السلسلة، هنشتغل غرزة كلاستر على طول، يعني مش هيبقى فيه عمود غرزة كلاستر، هيبقى فيه غرزة كلاستر بس. يبقى كده الجزء ده عبارة عن عمودين سلسلة غرزة كلاستر. هتشتغلي بعد كده 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. التكرار بيبدأ معاكي من أول 5 سلاسل. تاخدي بالك كده من الجزء اللي أنا هشتغله معاكي ده. احنا هنا هنشتغل غرزة كلاستر من 3 أعمدة، فبتشتغلي كده على أول عمود عمود تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة، وعلى التاني عمود تسيبي منه لفة، وعلى التالت عمود تسيبي منه لفة وتاخدي اللفات مع بعض. كده اشتغلنا غرزة كلاستر على ال3 أعمدة. بعدها 3 سلاسل، 1 2 3. هنشتغل غرزة كلاستر من 3 أعمدة، أول عمود منها على التالت اللي اشتغلنا عليه تالت عمود من غرزة الكلاستر. فبتشتغلي كده أول عمود على تالت عمود، وبعدين بتشتغلي العمود التاني على العمود اللي بعده والعمود التالت على العمود اللي بعده. كده اشتغلنا غرزة كلاستر من 3 أعمدة. 3 سلاسل وتشتغلي غرزة كلاستر من 3 أعمدة، أول عمود منها على نفس العمود اللي اشتغلنا عليه تالت عمود من غرزة الكلاستر اللي قبلها. فبتشتغلي كده عمود على العمود اللي بعده عمود وعلى العمود اللي بعده عمود وتقفليها. بعدها بتشتغلي 3 سلاسل. بعد ال3 سلاسل بنشتغل غرزة كلاستر، أول عمود منها على العمود اللي اشتغلنا عليه تالت عمود من غرزة الكلاستر اللي قبلها، على العمود اللي بعده عمود وعلى اللي بعده عمود. بتسيبي من كل عمود لفة وبعدين بتاخدي اللفة. فكده في الجزء ده عندنا من غرزة الكلاستر 4، 1 2 3 4. ما بين كل غرزة كلاستر واللي بعدها 3 سلاسل، فعندنا 1 2 3 من ال3 سلاسل. هتشتغلي 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. وجينا هنا بقى للجزء اللي هو فيه ورقة الوردة دي، تمام؟ فهتشتغلي غرزة كلاستر من عمودين، وعمود على غرزة الكلاستر وعمود على عمود. بعد غرزة الكلاستر سلسلة واحدة بس وتشتغلي عمودين على كل عمود عمود، يعني ما بقاش في عمود خلاص. سلسلة واحدة وتشتغلي غرزة الكلاستر اللي من عمودين. ده كده الشكل عندك زي ما انت شايفة بيتقفل خلاص اهو. بعد كده بتشتغلي بقى بداية التكرار اللي هما ال5 سلاسل، وبتشتغلي بقى بنفس الطريقة اللي اشتغلناها اللي هم 4 من غرزة الكلاستر. ما بين كل غرزة كلاستر واللي بعدها في 3 سلاسل. هتكرري كده من أول الجزء ده كده من أول 5 سلاسل لحد غرزة الكلاستر اللي من عمودين، وبتكرري كده لحد آخر السطر، وأنا هاجي أكمل معاكي الجزء اللي بدأناه. آخر السطر 13 بعد ما اشتغلتي ال5 سلاسل اللي بعد ربع غرزة كلاستر بتشتغلي غرزة كلاستر من عمودين.
عمود على غرزة الكلاستر وعمود على العمود، وبعد كده بتشتغلي سلسلة وتدخلي على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع تقفليه بمنزلقة. ده كده شكل السطر ال13. تمام. السطر ال14 بدايته بترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود وتشتغلي على العمود عمود. تمام. يبقى احنا كده اشتغلنا عمودين على كل عمود عمود. هنشتغل غرزة كلاستر من عمودين، عمود جوه السلسلة وعمود على غرزة الكلاستر. هنيجي في اخر السطر ونكمل الجزء ده. هيبقى عندنا غرزة كلاستر، عمودين، غرزة كلاستر. بعد كده بتشتغلي 4 سلاسل. التكرار عندك هيبدأ من أول ال4 سلاسل اللي بعد غرزة الكلاستر. تشتغلي 1 2 3 4 وتشتغلي غرزة حشو جوه ال5 سلاسل. 1 2 3 4 تشتغلي غرزة حشو جوه ال3 سلاسل. 1 2 3 4 غرزة حشو جوه ال3 سلاسل. 1 2 3 4 غرزة حشو جوه ال3 سلاسل. 1 2 3 4 غرزة حشو جوه ال5 سلاسل. 1 2 3 4 وهنشتغل غرزة الكلاستر. فاحنا كده من بعد غرزة الكلاستر عندنا من ال4 سلاسل 1 2 3 4 5 6. عندنا 6 من ال4 سلاسل ما بين كل 4 واللي بعدهم غرزة حشو. تاخدي بالك كده وانت بتكرري. تمام. لما تيجي بقى توصلي للجزء اللي هو بتاع الورقة بتشتغلي غرزة كلاستر من عمودين. أول عمود منها على غرزة الكلاستر والتاني بتشتغليه جوه السلسلة. تشتغلي على طول. هنا بقى مبقاش فيه سلاسل، عمودين على كل عمود عمود. فكده عندنا غرزة كلاستر، عمودين وبعدين غرزة كلاستر. العمود الأول منها جوه السلسلة والعمود التاني على غرزة الكلاستر. ده كده الجزء اللي بيتكرر معاكي من أول ل4 سلاسل اللي بعد غرزة الكلاستر لحد غرزة الكلاستر. لما بتكرري بقى بتشتغلي 1 2 3 4 غرزة حشو، فبيبقى عندك 6 من ال4 سلاسل ما بين كل 4 سلاسل واللي بعدهم غرزة حشو. هتكرري كده الجزء ده لحد آخر السطر. آخر السطر ال14 بعد ما اشتغلتي ال4 سلاسل بنشتغل غرزة الكلاستر. أول عمود منها على غرزة الكلاستر والعمود التاني جوه السلسلة وتقفليها. وتقفلي السطر بانك بتدخلي على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع تقفليه بمنزلقة. ده كده شكل السطر ال14. في السطر ال15 الجزء ده هيتقفل معانا. تمام. فاحنا هنا هنشتغل غرزة كلاستر من 4 أعمدة. احنا هنا عندنا رؤوس ل4 أعمدة. غرزة الكلاستر وكده عمود 2 وغرزة الكلاستر هي العمود الرابع. هنشتغل غرزة كلاستر من 4 أعمدة. فعشان في أول السطر هترتفعي سلسلتين ودول بنعتبرهم تاني عمود من غرزة الكلاستر. على تالت عمود تمام اللي هو العمود التاني يعني تشتغلي عليه عمود تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة، وعلى غرزة الكلاستر تشتغلي عمود وتسيبي لفة وبتاخدي اللفات مع بعض. وهنيجي آخر السطر نشتغل العمود الأول من غرزة الكلاستر. الجزء ده هيمشي معاكي كله 4 سلاسل حشو. فهتشتغلي 1 2 3 4 حشو جوه السلاسل. 1 2 3 4 حشو جوه السلاسل. 1 2 3 4 حشو. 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 1 2 3 4 وبعدين هنشتغل غرزة كلاستر من 4 أعمدة. 1 2 3 4. فهتشتغلي على العمود الأول اللي هو غرزة الكلاستر عمود وتسيبي لفة، على العمود التاني عمود وتسيبي لفة، وعلى التالت وعلى الرابع بتسيبي من كل عمود لفة. فهنا عندنا 5 لفات، ال4 لفات بتوع الأعمدة واللفة الأساسية بتاخديهم كده مع بعض في سحبة واحدة. كده قفلنا غرزة الكلاستر والشكل ده اتقفل معانا. تمام. بعد كده بقى تبدأي تكرري 4 سلاسل حشو. تمام. فاحنا كده بقى عندنا
ما بين غرزة الكلاستر واللي بعدها عندنا من الأربع سلاسل 1 2 3 4 5 6 7. عندنا 7 من الأربع سلاسل ما بين كل 4 واللي بعدهم غرزة حشو، وده الجزء كده اللي بيتكرر معاكي من أول الأربع سلاسل رقم 1 لحد غرزة الكلاستر. هتكرري كده لحد آخر السطر. آخر السطر 15 بعد ما كررتي واشتغلتي آخر 4 سلاسل بنشتغل العمود الأول من غرزة الكلاستر. اشتغلي كده على غرزة الكلاستر عمود، تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة، وبتدخلي على غرزة الكلاستر تسحبي اللفة كده وتعديها من على اللفتين اللي على الإبرة، فكده دي كده باينة معانا غرزة كلاستر. تمام. دلوقتي هنشتغل السطر السادس والسطر السطر 16 والسطر 16 هيمشي معانا كله عبارة عن 5 سلاسل حشو. ففي الأول هتدخلي بمنزلقة كده على أول سلسلة من الأربعة، ومنزلقة على التانية، وترتفعي سلسلة، والسلسلة دي هتبان معانا غرزة حشو، هنيجي نقفل فيها في آخر السطر بمنزلقة وتبان غرزة حشو. بعدها بتشتغلي 5 سلاسل 1 2 3 4 5، فكده يعتبر اشتغلنا حشو 5 سلاسل، يبقى السلسلة دي حشو وبعدها 5 سلاسل، تدخلي جوه السلاسل تشتغلي حشو، وبتكرري كده بقى 1 2 3 4 5 وبعدين حشو جوه السلاسل، 1 2 3 4 5 حشو جوه السلاسل. تمام. كرري كده، ولما بتوصلي هنا بتشتغلي حشو جوه السلاسل وبعدين 5 سلاسل حشو، تعدي كده في 5 سلاسل هتعدي من فوق غرزة الكلاستر. انا هشتغل كده وارجع اوريكي بقى. زي ما انت شايفه كده ماشي معانا كله 5 سلاسل حشو 5 سلاسل حشو، وكررنا كده. ولما وصلتي هنا اشتغلتي حشو جوه الاربع سلاسل اللي قبل غرزة الكلاستر، وبعدين 5 سلاسل عدوا من فوق غرزة الكلاستر، وبعدين حشو جوه الاربع سلاسل اللي بعد غرزة الكلاستر. تمام. تاخدي بالك كده وانت بتكرري عشان عدد ال5 سلاسل يطلع مظبوط معاكي، ولما نيجي بقى نشتغل السطر اللي بعده يطلع مظبوط. هتكرري كده والسطر كله هيمشي معاكي بنفس الطريقة 5 سلاسل حشو. آخر السطر 16 بعد ما اشتغلتي آخر 5 سلاسل بتقفلي بمنزلقة على أول سلسلة، وبتبان معانا إن هي غرزة حشو زي ما انت شايفة كده. تمام. فاحنا هنا في السطر ده عندنا من ال5 سلاسل حشو اتكرروا معانا 56 مرة. تمام. هتعدي كده برضه عشان تتأكدي، عشان ممكن تنسي 5 سلاسل أو حاجة. ودلوقتي هنشتغل في السطر 17. السطر 17 هنشتغله بغرزة كلاستر، وغرزة الكلاستر هنا بالعمود بلفتين. تمام. ومن 4 أعمدة. فهتدخلي في الأول على السلسلة الأولى بمنزلقة، والسلسلة التانية بمنزلقة، يبقى احنا كده وصلنا لتاني سلسلة. هنشتغل غرزة كلاستر من عمودين، وهنيجي في آخر السطر نشتغل العمودين. يعني دلوقتي هنشتغل التالت والرابع، وهنيجي في الآخر نشتغل الأول والتاني. فهنا هترتفعي 3 سلاسل، ودول بنعتبرهم العمود الرابع من التالت من غرزة الكلاستر. تاخدي لفتين على الإبرة وتشتغلي عمود بلفتين، فكده ارتفعنا 3 سلاسل واشتغلنا عمود بلفتين، وهنيجي في آخر السطر نكمل. بعدها 9 سلاسل 1 2 3 4 5 6 7 8 9. تاخدي لفتين على الإبرة، وجوه ال5 سلاسل اللي بعدهم على طول جنب الحشو كده بتقربي من الحشو تشتغلي 2 عمود بلفتين، 1 وتسيبي منه لفة، 2 وتسيبي منه لفة، فكده عندنا عمودين، ودول أول عمودين من غرزة الكلاستر اللي من 4 عمود. تاخدي لفتين على الإبرة، وجوه ال5 سلاسل اللي بعدهم تشتغلي كده جنب غرزة الحشو 2 عمود بلفتين، بتاخدي من كل عمود منهم لفتين لفتين وتسيبي لفة على الإبرة. كده عندنا اللفات بتوع ال4 أعمدة واللفة الأساسية بناخدهم مع بعض كده بسحبة واحدة. يبقى كده اشتغلنا غرزة كلاستر من 4 أعمدة والعمود فيها بلفتين، وزي ما انت شايفة كده بنقرب من غرزة الحشو من هنا، بنقرب لها برضه من هنا. هتشتغلي 9 سلاسل 1 2 3 4 5 6 7 8 9، وتشتغلي نفس غرزة الكلاستر اللي اشتغلناها. هو ده الجزء اللي بيتكرر معاكي، غرزة كلاستر من 4 أعمدة والعمود بلفتين وبعدهم 9 سلاسل. فأنا هشتغلها معاكي مرة وانت بتكررها هي لحد آخر السطر. هتشتغلي كده جوه ال5 سلاسل اللي بعدهم على طول أول عمود بلفتين، وتكوني مقربة من غرزة الحشو، وتاني عمود بلفتين،
وبعدين تدخلي جوه ال5 سلاسل اللي بعد غرزة الحشو، يعني بنشتغل الغرزة دي على 2 من ال5 سلاسل. تشتغلي تالت عمود وبعدين رابع عمود وتاخدي اللفات مع بعض. كده اشتغلنا غرزة الكلاستر. ده كده الشكل عندك 9 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7 8 9. هو ده الجزء اللي بيتكرر معاكي لحد اخر السطر. هتكرري كده غرزة كلاستر من 4 أعمدة بلفتين وبعدين 9 سلاسل، وهنيجي نقفل بقى السطر مع بعض نكمل غرزة الكلاستر اللي بدأناها في الأول. آخر السطر 17 بعد ما كررتي واشتغلتي 9 سلاسل بيبقى فاضل عندك واحدة من ال5 سلاسل. هتاخدي لفتين على الإبرة وهنشتغل أول عمودين من غرزة الكلاستر. فبتدخلي كده تشتغلي عمود بلفتين، تاخدي منه لفتين لفتين وتسيبي لفة، تشتغلي تاني عمود بلفتين، تاخدي منه لفتين لفتين وتسيبي لفة، وبعدين على العمود أبو لفتين تدخلي كده وتسحبي الخيط وتعديه من على ال3 لفات اللي عليه. كده قفلنا غرزة الكلاستر الأولى، وده كده الشكل عندك. واحنا عندنا الجزء ده اللي هو عبارة عن غرزة كلاستر 9 سلاسل اتكرر معانا في السطر 28 مرة، وابتداء من السطر ده الجزء هيتكرر معاكي 28 مرة. السطر ال18 بدايته هتدخلي بمنزلقة على أول سلسلة ومنزلقة على التانية ومنزلقة جوه التالتة. تمام. هتنزلي كده تحت السلاسل تعملي منزلقة وترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود. بعد ال3 سلاسل هتشتغلي عمودين، 1 2. كده يعتبر اشتغلنا 3 أعمدة. 3 سلاسل، 1 2 3، وتدخلي تاني تشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3. فكده اشتغلنا صدفة من 3 أعمدة، 3 سلاسل 3 أعمدة جوه ال9 سلاسل. بعد الصدفة بتشتغلي 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. تدخلي جوه السلاسل في النص كده تشتغلي نفس الصدفة، 3 أعمدة، 1 2 3 و3 سلاسل، 1 2 3 3 أعمدة. يبقى جوه 9 سلاسل بتشتغلي صدفة من 3 أعمدة، 3 سلاسل 3 أعمدة. تمام. بعد الصدفة بيبقى عندك 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وهو ده الجزء اللي بيتكرر معاكي لحد آخر السطر. جوه كل واحدة من 9 سلاسل بتشتغلي صدفة من 3 أعمدة، 3 سلاسل 3 أعمدة وبعدها 5 سلاسل، والجزء بيتكرر معاكي في السطر 28 مرة. هتكرري كده لحد الآخر. آخر السطر 18 بعد ما كررتي واشتغلتي آخر 5 سلاسل بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. السطر 19 بدايته بتدخلي بمنزلقة على يعتبر تاني عمود، ومنزلقة على التالت، ومنزلقة جوه السلاسل. واحنا هنا هنشتغل جوه ال3 سلاسل بتوع الصدفة نفس الصدفة. ففي أول السطر بترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود وتشتغلي 2 عمود بلفة، 1 2. فكده يعتبر اشتغلنا 3 أعمدة بلفة، 3 سلاسل، وتدخلي تاني جوه ال3 سلاسل تشتغلي 3 أعمدة بلفة، 1 2 3. يبقى كده فوق الصدفة اشتغلنا صدفة، سلسلتين، وتدخلي جوه ال5 سلاسل في النص كده تشتغلي غرزة حشو وسلسلتين، ونبدأ نكرر. وهو ده الجزء اللي بيتكرر معاكي لحد آخر السطر. جوه ال3 سلاسل بتوع الصدفة بتشتغلي صدفة من 3 أعمدة، 1 2 3، 3 سلاسل و3 أعمدة، 1 2 3. بعد الصدفة بتشتغلي سلسلتين حشو جوه ال5 سلاسل اللي في السطر اللي تحت وسلسلتين، وتبتدي بقى تكرري. وهو ده اللي بيتكرر معاكي، صدفة سلسلتين حشو سلسلتين. هتكرري كده لحد آخر السطر. آخر السطر 19 بعد ما اشتغلتي سلسلتين حشو جوه السلاسل وسلسلتين بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. السطر 20 بدايته بندخل بمنزلقات لحد ما نوصل لجوه ال3 سلاسل. بعد ادخلي بمنزلقة على تاني عمود، ومنزلقة على التالت، ومنزلقة جوه السلاسل.
وهنشتغل نفس الصدفة. ففي أول السطر بترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود وتشتغلي عمودين، 1 2، فكده بقى عندنا 3 أعمدة. 3 سلاسل، 1 2 3 و3 أعمدة، 1 2 3، فكده بقى عندنا صدفة فوق الصدفة. بعد الصدفة هتشتغلي 7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7، وتبدأي تكرري. اللي بيتكرر معاكي جوه ال3 سلاسل بتشتغلي صدفة من 3 أعمدة، 1 2 3، 3 سلاسل، 1 2 3 و3 أعمدة، 1 2 3. وبعد الصدفة بتشتغلي 7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7، بيعدوا كده من فوق السلسلتين حشو سلسلتين وتبدأي تكرر. يبقى الجزء اللي بيتكرر معاكي عبارة عن صدفة 7 سلاسل، بتكرريهم كده لحد آخر السطر وبنرجع نكمل. آخر السطر 20 بعد ما اشتغلتي صدفة 7 سلاسل بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. السطر 21 بدايته هنشتغل نفس الصدفة، فهتدخلي بمنزلقة على العمود ومنزلقة على العمود اللي بعده ومنزلقة جوه السلاسل، وبنشتغل الصدفة اللي بتبقى في أول السطر بدايتها ارتفاع 3 سلاسل باعتبارهم عمود ونشتغل عمودين، فكده بقى عندنا 3 أعمدة، 3 سلاسل، 1 2 3 و3 أعمدة، 1 2 3. زي ما انت شايفة الصدفات فوق بعض بالشكل ده. تمام. بعد ما اشتغلنا الصدفة هتشتغلي 3 سلاسل، 1 2 3، وتدخلي جوه ال7 سلاسل في النص كده تشتغلي غرزة حشو، 3 سلاسل، 1 2 3، ويبدأ يتكرر معاكي الجزء اللي اشتغلناه اللي هو صدفة 3 سلاسل حشو 3 سلاسل، فبتدخلي جوه 3 سلاسل الصدفة تشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3، 3 سلاسل، 1 2 3 و3 أعمدة. كده اشتغلنا الصدفة من 3 أعمدة، 3 سلاسل 3 أعمدة بنشتغلها جوه ال3 سلاسل بتوع الصدفة اللي تحت. بعدها 3 سلاسل، 1 2 3، حشو جوه ال7 سلاسل و3 سلاسل، 1 2 3، فبيبقى ده كده الشكل عندك. تمام. يبقى اللي هيتكرر معاكي صدفة 3 سلاسل حشو 3 سلاسل، هتكرري كده لحد آخر السطر. آخر السطر 21 بعد ما كررتي واشتغلتي 3 سلاسل حشو 3 سلاسل بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. السطر 22 بدايته هتدخلي بمنزلقة على العمود ومنزلقة على العمود اللي بعده ومنزلقة جوه السلاسل. تمام. هنبدأ السطر بأننا بنرتفع 3 سلاسل وتشتغلي عمودين، 1 2، فكده اشتغلنا 3 أعمدة. بعد ال3 أعمدة هتشتغلي سلسلة واحدة بس، تاخدي بالك كده وانت بتكرري ان هي سلسلة واحدة، تحت كانوا 3 بقت سلسلة، وبعد كده بتدخلي تشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3، فكده الصدفة بقت من 3 أعمدة سلسلة 3 أعمدة. هتشتغلي 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وغرزة حشو على غرزة الحشو. فوق غرزة الحشو كده بنشتغل غرزة حشو و5 سلاسل، 1 2 3 4 5، هو ده اللي بيتكرر معاكي. تمام. هشتغله معاكي مرة وانتي بتكرري هو لحد آخر السطر. جوه ال3 سلاسل بتشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3، وسلسلة واحدة بس و3 أعمدة، 1 2 3، فكده الصدفة بقت من 3 أعمدة سلسلة 3 أعمدة. بعدها 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وبنشتغل الحشو على غرزة الحشو. ادخلي كده على الطرفين بتوع غرزة الحشو
وتشتغلي غرزة الحشو وخمس سلاسل، 1 2 3 4 5، ويبدأ بقى معاكي التكرار بنفس الطريقة، صدفة من 3 أعمدة، سلسلة 3 أعمدة، 5 سلاسل، حشو على غرزة الحشو وبعدين 5 سلاسل، بتكرري كده ونرجع نكمل مع بعض. آخر السطر 22 بعد ما اشتغلتي 5 سلاسل، حشو على الحشو 5 سلاسل، بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. ده كده شكل السطر 22. السطر 23 احنا كده خلصت معانا الصدفات، فهنشتغل على ال3 أعمدة على كل عمود عمود، ترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود اشتغلناه على العمود الأول، تمام؟ يعني مفيش بقى منزلقات، وتشتغلي على تاني عمود عمود وعلى التالت عمود. كده اشتغلنا 3 أعمدة على كل عمود عمود، سلسلتين، عمود جوه السلسلة، سلسلتين و3 أعمدة على كل عمود عمود، 1 2 3. ده كده الشكل عندك، 3 أعمدة، سلسلتين، عمود جوه السلسلة، سلسلتين، 3 أعمدة، 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. 5 سلاسل بيعدوا من فوق ال5 سلاسل حشو 5 سلاسل، وتبدأي تكرري، تمام؟ بتشتغلي 3 أعمدة على كل عمود عمود، يبقى احنا هنا بنشتغل على أعمدة الصدفة. هتشتغلي 3 أعمدة على كل عمود عمود، كده ده تاني عمود، تالت، سلسلتين وعمود جوه السلسلة، سلسلتين و3 أعمدة على كل عمود عمود، 1 2 3. يبقى احنا كده اشتغلنا على أعمدة الصدفة، 3 أعمدة، سلسلتين، عمود جوه السلسلة، سلسلتين، 3 أعمدة. بعد الجزء ده بتشتغلي 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وتبدأي تكرري بقى 3 أعمدة على كل عمود عمود، وبعدين سلسلتين، عمود، سلسلتين، وبعدين 3 أعمدة و5 سلاسل. هتكرري الجزء ده كده لحد آخر السطر. آخر السطر 23 بعد ما اشتغلتي ال5 سلاسل بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. السطر 24 هنشتغل على 3 أعمدة غرزة كلاستر من 3 أعمدة، فهترتفعي سلسلتين باعتبارهم أول عمود من غرزة الكلاستر، تاخدي لفة على الإبرة، وعلى تاني عمود بتشتغلي عمود تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة، وعلى التالت تشتغلي عمود تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة، وبعدين بتاخدي اللفات مع بعض. كده اشتغلنا غرزة كلاستر. بعدها سلسلتين، على العمود هتشتغلي عمود، 3 سلاسل، 1 2 3 وعمود، يبقى على العمود اشتغلنا عمود، 3 سلاسل، عمود. بعد كده بتشتغلي سلسلتين وبنشتغل على ال3 أعمدة غرزة كلاستر من 3 أعمدة. على أول عمود بتشتغلي عمود وتسيبي منه لفة، وعلى التاني وعلى التالت. فكده عندنا 4 لفات على الإبرة، هتاخديهم ال4 مع بعض بسحبة واحدة، فكده اشتغلنا غرزة كلاستر. بعد كده بتشتغلي 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، ويبدأ الجزء يتكرر معاكي. لما هتتكرري بقى هتشتغلي على ال3 أعمدة غرزة كلاستر من 3 أعمدة. على كل عمود بتشتغلي عمود وتسيبي منه لفة على الإبرة، بيبقى عندك على الإبرة 4 لفات بتاخديهم مع بعض كده بسحبة واحدة، سلسلتين، وعلى العمود بتشتغلي عمود، 3 سلاسل، عمود. هتشتغلي كده عمود و3 سلاسل، 1 2 3 وعمود على نفس العمود، سلسلتين وغرزة كلاستر. بنفس الطريقة كده بتشتغلي على كل عمود عمود وتسيبي منه لفة وتاخدي اللفات مع بعض. ده كده شكل الجزء اللي في النص ده، تمام؟ بعد كده بتشتغلي 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وتبدأي تكرري. ده كده الجزء اللي بيتكرر معاكي لحد آخر السطر، وبيتكرر 28 مرة. آخر السطر 24 بعد ما اشتغلتي ال5 سلاسل بتقفلي بمنزلقة على غرزة الكلاستر، بتسيبي ارتفاع السلسلتين وتدخلي كده على غرزة الكلاستر تقفلي بمنزلقة. السطر 25 بدايته هنشتغل عمود بلفة على غرزة الكلاستر، فهترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود، وبعدهم بتشتغلي 1 2 3
3 سلاسل دول فرق ما بين العمود والأعمدة اللي هنشتغلها دلوقتي. هتاخدي لفتين على الإبرة وجوه ال3 سلاسل هتشتغلي 5 أعمدة بلفتين. 1 2 3 4 5. يبقى احنا كده جوه ال3 سلاسل اشتغلنا 5 أعمدة بلفتين. 1 2 3 4 5. بتشتغلي بعد كده 3 سلاسل وعمود على غرزة الكلاستر. مطرح ما قفلنا الأعمدة كده بتشتغلي عمود بلف. هنا عمود بلفتين، أما هنا عمود بلف. هتشتغلي بعد كده سلسلتين وتدخلي جوه السلاسل تشتغلي حشو وسلسلتين، وهو ده الجزء اللي هيتكرر معاكي. أنا هكرره معاكي مرة وانتي بتكرريه هو لحد آخر السطر. على غرزة الكلاستر بتدخلي كده وتشتغلي عمود بلف. بعد العمود ابو لفة بتشتغلي 3 سلاسل. 1 2 3. تاخدي لفتين على الابرة وبتدخلي جوه ال3 سلاسل اللي ما بين العمودين تشتغلي 5 أعمدة بلفتين. 1 2 3 4 5. احنا كده جوه ال3 سلاسل اللي ما بين العمودين اشتغلنا 5 أعمدة بلف. بعدهم 3 سلاسل وعمود على غرزة الكلاستر. هنا بقى بان معانا الشكل اهو. تمام. يبقى احنا على غرزة الكلاستر بنشتغل عمود وبعده 3 سلاسل. جوه ال3 سلاسل اللي ما بين العمودين بنشتغل 5 أعمدة بلفتين وبعدين 3 سلاسل عمود بلفة على غرزة الكلاستر. هتشتغلي بعد كده سلسلتين وحشو جوه السلاسل اللي هما ال5 سلاسل اللي تحت وسلسلتين. تمام. وتبدأي تكرري. يبقى الجزء اللي بيتكرر معاكي من أول العمود لحد السلسلتين اللي بعد غرزة الحشو. هتكرري كده لحد آخر السطر. آخر السطر 25 بعد ما اشتغلتي سلسلتين حشو سلسلتين بتقفلي بمنطلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع اللي بنعتبرهم عمود، وبيبقى عندك بعدها 3 سلاسل. يبقى كده عمود 3 سلاسل زي ما انت شايفة كده. تمام. السطر 26 احنا هنا هنشتغل غرزة كلاستر من عمودين. أول عمود منها على العمود اللي قبل السلسلتين وتاني عمود منها على العمود اللي بعد السلسلتين، فهترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم تاني عمود من غرزة الكلاستر. بعدهم 4 سلاسل. 1 2 3 4. احنا كده اعتبر اشتغلنا تاني عمود من غرزة الكلاستر وبعده 4 سلاسل. هتشتغلي على أول عمود عمود بلفتين. احنا هنا عندنا تحت الأعمدة بلفتين، فهتشتغلي على العمود الأول عمود بلفتين وبعده سلسلتين. على التاني عمود بلفتين وبعده سلسلتين. على التالت عمود بلفتين وبعده سلسلتين. يعني بنشتغل على كل عمود من ال5 عمود وبعده سلسلتين، والعمود هنا بلفتين. كده من بعد ال4 سلاسل اشتغلنا على كل عمود من ال5 عمود بلفتين وبعده سلسلتين. بعد كده بتشتغلي 4 سلاسل. 1 2 3 4. يبقى قبل العمود الأول في 4 سلاسل وبعد العمود الخامس 4 سلاسل. عندنا هنا العمودين اللي هو العمود اللي على غرزة الكلاستر اللي هو قبل السلسلتين والعمود اللي بعد السلسلتين بنجمعهم مع بعض بغرزة كلاستر. فبتشتغلي على العمود عمود وتسيبي منه لفة والعمود هنا بلفة. تمام. وتروحي على العمود الأول اهو اللي بعد السلسلتين تشتغلي عليه عمود تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة وبعد كده بتاخدي اللفات مع بعض. فده كده بيبقى الشكل عندك. تمام. بداية التكرار هتبدأ معاكي من أول ما هشتغل معاكي دلوقتي. كده اشتغلنا غرزة كلاستر، بعدها 4 سلاسل. 1 2 3 4. وهتبدأي تشتغلي على كل عمود بلفتين بتشتغلي عليه عمود بلفتين وبعده سلسلتين، فهيبقى عندك 5 من العمود ابو لفتين ما بين كل عمود واللي بعده سلسلتين. سلسلتين عمود بلفتين وسلسلتين عمود بلفتين.
احنا كده اشتغلنا على الخمس أعمدة بلفتين، تمام، على كل عمود عمود وبعده سلسلتين. فعندنا من العمود بلفتين 5، 1 2 3 4 5، ومن السلسلتين 1 2 3 4. بعد كده بقى بتشتغلي ال4 سلاسل، 1 2 3 4، وبتاخدي لفة على الإبرة، وهنجمع العمودين دول بغرزة كلاستر. فهتشتغلي على العمود عمود، تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة، وتروحي على العمود اللي بعد السلسلتين تشتغلي عليه عمود، تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة، وبعدين بتاخدي لفة. فده كده بيبقى الشكل عندك، تمام. بيبقى عندك غرزة كلاستر 4 سلاسل، وبعدين 5 أعمدة بلفتين ما بين كل عمود اللي بعده سلسلتين، وبعدين 4 سلاسل، تمام. هو ده الجزء اللي بيتكرر معاكي لحد آخر السطر. تشتغلي بقى ال4 سلاسل وتبدأي تكرري، هتكرري كده ونرجع نقفل السطر مع بعض. آخر السطر 26 بعد ما كررتي ووصلتي لآخر عمود بلفتين اللي هو رقم 5، بتشتغلي 1 2 3 4 4 سلاسل، وهنكمل غرزة الكلاستر اللي كنا بدأناها في أول السطر. فهتدخلي على العمود اللي هو قبل السلسلتين وتشتغلي عمود، تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة، وتدخلي على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع اللي بنعتبرهم عمود، بتسحبي الخيط وتعديه من على اللفتين اللي على الإبرة. فكده بانت معانا غرزة كلاستر، وكملنا غرزة الكلاستر اللي كنا اشتغلنا تاني عمود منها. وده كده شكل السطر 26. دلوقتي هنشتغل السطر 27، والسطر 27 هنشتغل على كل عمود غرزة كلاستر من 3 أعمدة، والعمود فيها بلفتين وفوقيها بيبقى فيه غرزة حشو، تمام. فأنا هوريكي شكلها في الباترون بيبقى شكلها ازاي، ولما بتطبقها بقى بتعرفي طريقتها، وبعد كده لما بتجيلك في الباترون بنفس الطريقة كده بتعرفي تطبقيها بكل سهولة. ده كده الباترون، وده كده السطر 27. بدايته هندخل بمنزلقات لحد ما نوصل لأول عمود، وعلى العمود هنشتغل غرزة كلاستر من 3 أعمدة، والعمود فيها بلفتين وفوقيها غرزة حشو. فهنا هتبان معاكي 1 2 3 3 أعمدة، وعشان تعرفي عدد اللفات فاعمل لك شرطتين فوق الغرزة كده، يعني غرزة الكلاستر دي العمود فيها بلفتين، فيها شرطتين. أما علامة زائد اللي فوق الغرزة فدي معناها إن في فوقيها غرزة حشو. فهنشتغلها بطريقة هتشوفيها دلوقتي، هتبين إن في غرزة كلاستر وفوقيها غرزة حشو، زي ما انت شايفة كده اهي، غرزة كلاستر وفوقيها غرزة حشو، وبعدها 4 سلاسل، وبتتكرر 5 مرات، 1 2 3 4 5. السطر 27 بدايته هندخل بمنزلقات لحد ما نوصل لأول عمود. فهتدخلي بمنزلقة على أول سلسلة، تسحبي الخيط كده وتعديه من على اللفة اللي عليها. على التانية تشتغلي منزلقة، على التالتة منزلقة، وعلى الرابعة منزلقة، وعلى العمود منزلقة. فكده وصلنا ان احنا هنشتغل على العمود، تمام. يبقى احنا كده دخلنا ب4 منزلقات ومنزلقة على العمود. دلوقتي هنشتغل الغرزة. فاحنا هنا في اول السطر هنرتفع 3 سلاسل، 1 2 3. احنا المفروض بنرتفع للعمود ابو لفتين 4 سلاسل، بس لما بتبقى غرزة الكلاستر في اول السطر بنرتفع 3 بس. هتزودي بعد كده سلسلة، والسلسلة دي هي تعتبر معانا اللي هتبان غرزة حشو. هتاخدي على الإبرة لفتين، وتدخلي على العمود تسحبي الخيط، وبعدين بتاخدي لفتين لفتين وتسيبي لفة على الإبرة، تاخدي لفتين وتشتغلي العمود، وده يعتبر تالت عمود معانا. تسحبي الخيط كده وتاخدي لفتين لفتين وبتسيبي لفة على الإبرة. المفروض هنا ناخد ال3 لفات مع بعض، بس احنا هناخد لفتين 2 بس، تمام. وهيتبقى عندك لفتين هتاخديهم مع بعض، فكده هتبان معانا غرزة كلاستر وفوقيها غرزة حشو. لما هنكرر بقى هتبان معانا. هتشتغلي بعد كده 4 سلاسل، 1 2 3 4، يعني ما بين غرزة الكلاستر واللي بعدها هيبقى عندك دايما 4 سلاسل. هتاخدي 3 لفات على الإبرة. المفروض ان احنا العمود بلفتين بناخده له لفتين على الإبرة، فهنا هناخد 3 لفات عشان اللفة الزيادة دي بتاعت غرزة الحشو. 1 كده 2 وكده 3. على العمود التاني هتشتغلي العمود، تاخدي منه لفتين لفتين وتسيبي لفة على الإبرة، فكده هيبقى عندك 3 لفات. تاخدي لفتين على الإبرة، لفتين 2. احنا في الأول بس اللي بناخد 3 لفات، أما بعد كده بناخد لفتين. هتاخدي لفتين وتدخلي على نفس العمود، تاخدي لفتين لفتين وتسيبي لفة على الإبرة، فكده بقى عندك 4 لفات. تاخدي لفتين على الإبرة وعلى نفس العمود،
تسحبي الخيط كده وتاخدي لفتين لفتين. فكده على الإبرة عندنا 5 لفات، 1 2 3 4 والخمسة اهي. تمام، هناخد ال4 مع بعض بسحبة واحدة، فكده قفلنا غرزة الكلاستر. بعدها بناخد لفتين على اللفتين كده بسحبة واحدة، فكده هتبان معانا ان فوقها غرزة حشو. تمام، هي دي الغرزة اللي بتتكرر معاكي، فهتشتغلي بعدها 4 سلاسل بيبقوا فرق ما بين غرزة الكلاستر واللي بعدها، وبنكرر. تاخدي لفتين على الإبرة، دول اللفتين بتوع العمود، واللفة التالتة هي اللفة بتاعت غرزة الحشو. على العمود بتشتغلي في الأول عمود بلفتين، تاخدي منه لفتين 2 وبعدين لفتين وتسيبي على الإبرة اللفة، فهيبقى عندك 3 لفات. ترجعي تاني تاخدي لفتين 2 وتسحبي الخيط كده وتاخدي لفتين فبيبقى عندك 4 لفات بتوع العمود واللفتين اهو. تمام، هتاخدي بعد كده لفتين على الإبرة، وده تالت عمود من غرزة الكلاستر، تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة على الإبرة. هنا عندك 5 لفات، هتاخدي الأول ال4 اللي هما بتوع غرزة الكلاستر، فقفلنا غرزة الكلاستر. بعد كده بتاخدي اللفتين كده، قفلنا غرزة الحشو يعتبر. تمام، وده كده بيبقى شكل الغرزة. انا كنت ممكن اشتغل معاكي هنا الاعمدة ب3 لفات، بس هنا الشكل بيبقى مختلف. تمام، وبرضه حبيت اوريها لك بيبقى شكلها ايه في الباترون بتطبق ازاي. بعد ما اشتغلت غرزة الكلاستر التالتة بتشتغلي 1 2 3 4 سلاسل، وبنشتغل الرابعة. هتاخدي 3 لفات على الإبرة وبتدخلي على العمود، تسحبي الخيط وتاخدي لفتين وبتسيبي على الإبرة، بيبقى عندك 3 لفات. تاخدي لفتين على الإبرة، لفتين 2 وبتدخلي على العمود، تسحبي الخيط وتشتغلي كده العمود، تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة على الإبرة. فعندنا كده اللفتين بتوع العمودين واللفتين اللي موجودين على الإبرة. تاخدي لفتين على الإبرة وتدخلي كده وتسحبي الخيط وتاخدي لفتين. فكده عندنا في الأول 4 لفات، دول خاصين بغرزة الكلاستر، واللفة دي بنسيبها. هناخد ال4 لفات مع بعض بسحبة واحدة، وبعد كده بناخد اللفتين. 4 سلاسل، 1 2 3 4، وانا بشتغل معاكي كل الغرز عشان برضو ايه في التكرار بيبان برضو اكتر. تمام، هتاخدي 3 لفات على الإبرة. يبقى احنا في الاول بناخد 3 لفات ونسحب الخيط وناخد لفتين وبعدين لفتين. اما لما بنيجي نشتغل العمود التاني بناخد لفتين 2 بس، تسحبي الخيط وتاخدي لفتين تاخدي لفتين وتشتغلي العمود التالت لفتين. عشان نقفل غرزة الكلاستر بناخد ال4 لفات مع بعض بسحبة واحدة، وعشان نقفل غرزة الحشو بناخد اللفتين. فده كده بيبقى الشكل عندك. تمام، كده احنا اشتغلنا كام من غرزة الكلاستر؟ 5. 1 2 3 4 5، على كل عمود اشتغلنا غرزة كلاستر، وبعد غرزة الكلاستر بيبقى فيه 4 سلاسل. فعندنا من ال4 سلاسل 1 2 3 4 كده، ده الجزء عندنا. لما بنيجي بقى نشتغل بنكرر، فلما بتكرري ما بيبقاش فيه فرق سلاسل ما بين الغرزة رقم 5 والغرزة رقم 1 من الجزء اللي بعده. فهتاخدي على الإبرة 3 لفات على طول كده، مفيش فرق سلاسل، وتبدأي بقى تكرري في الجزء. تشتغلي غرزة الكلاستر بنفس الطريقة اللي اشتغلناها. بتقفليها كده وبعدين تاخدي اللفتين مع بعض. تمام، فكده بقى عندنا غرزتين كلاستر ورا بعض مفيش فرق سلاسل بينهم. هتشتغلي 4 سلاسل، 1 2 3 4. ده اللي بيتكرر معاكي 5 من غرزة الكلاستر، ما بين كل غرزة واللي بعدها عندنا 4 سلاسل. ولما بتكرري بقى تتنقلي على طول للغرزة اللي بعدها مفيش فرق سلاسل. تاخدي بالك كده ان هنا مفيش فرق سلاسل، عشان لو اشتغلتي سلاسل المفرش هيكشكش معاكي. تمام، هتكرري كده بنفس الطريقة لحد اخر السطر. اخر السطر 27 بعد ما كررتي واشتغلتي غرزة الكلاستر ال5، بتقفلي بمنزلقة على مطرح ما قفلنا الأعمدة. تدخلي كده على غرزة الكلاستر وتسحبي الخيط وتعديه من على اللفة اللي عليه. ده كده شكل السطر 27. السطر 28 بدايته هنبتدي من جوه السلاسل، فهتدخلي بمنزلقة على أول سلسلة ومنزلقة على التانية
ومنزلقة تحت السلاسل كده. هترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود، وتشتغلي بعدهم 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. وهنا هنشتغل، احنا عندنا هنا 4 من ال4 سلاسل، 1 2 3 4، يعتبر كده اشتغلنا جوه أول واحدة عمود بلف، تمام، وبعده 5 سلاسل. جوه تاني 4 سلاسل هنشتغل برضو غرزة كلاستر زي اللي اشتغلناها تحت، بس الأعمدة فيها هتبقى بلف، تمام، وفوقيها برضو غرزة حشو. فهتاخدي في الأول لفتين على الإبرة، وهتدخلي كده وتشتغلي عمود، تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة، تاخدي لفة على الإبرة وتشتغلي عمود بلفة، تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة على الإبرة، تاخدي لفة على الإبرة وتشتغلي تالت عمود بلفة، تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة على الإبرة، وبعدين بتاخدي ال4 لفات مع بعض، بيتفضل عندك لفتين تاخديهم مع بعض. فكده باينة معانا غرزة كلاستر فوقيها غرزة حشو، بس هنا بقى الأعمدة متوزعة، مش زي هنا كان الأعمدة على عمود واحد فكانت باينة بالشكل ده، أما هنا باينة كده، تمام. ده كده شكلها في الباترون زي ما انت شايفة كده، تمام. 1 2 3 3 أعمدة، وفي لفة واحدة بس كده فوق شرطة، يعني معناها إن الأعمدة اللي تحت دي بلفة، وبعدين علامة الزائد دي هي غرزة الحشو اللي بتبقى فوق الغرزة. هنا كان المفروض ده يبقى آخر سطر بغرز البيكو، بس أنا هشتغل سطر زيادة، هشتغل بدل لما يبقى سلاسل كده يبقى الحشو وبعدها بيكو، فبيبقى ماسك نفسه أكتر، تمام. شفتي شكل الغرزة اهي اللي اشتغلناها مع بعض دلوقتي. يبقى احنا كده اشتغلنا غرزة الكلاستر اللي من 3 أعمدة بلفة وفوقيها غرزة حشو. هتشتغلي 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وهتاخدي 3 لفات على الإبرة، 1 2 3، وهتشتغلي هنا على غرزة الكلاستر رقم 3، 1 2 3 اللي في النص يعني. هتشتغلي جواها عمود ب3 لفات، بتشتغلي كده العمود، تاخدي منه لفتين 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 لفتين، يعني خدنا عدد لفاته على 4 مرات، وبعد العمود 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وتاخدي 3 لفات على الإبرة، وعلى نفس العمود تشتغلي عمود ب3 لفات، بناخد عدد لفاته على 4 مرات، مرة مرتين 3 4. يبقى احنا كده اشتغلنا على غرزة الكلاستر رقم 3 عمود ب3 لفات، 5 سلاسل عمود ب3 لفات، 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وهنشتغل نفس الغرزة كده على ال4 سلاسل رقم 3، 1 2 رقم 3، تمام. هتاخدي الأول لفتين على الإبرة وتدخلي تشتغلي غرزة كلاستر من 3 أعمدة والعمود بلفة، فهتسيبي كده على الإبرة بيبقى فيه 3 لفات، تاخدي لفة على الإبرة وتشتغلي كده العمود، تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة، فبقى عندك 4، تاخدي لفة على الإبرة وتسحبي الخيط وتاخدي لفتين مع بعض، كده عندك 5 لفات، هتاخدي ال4 لفات مع بعض بسحبة واحدة، وبعدين بتاخدي اللفتين، فكده بقى عندنا تبان كده غرزة كلاستر وفوقيها غرزة حشو. هتشتغلي بعد كده 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. أما بقى جوه ال4 سلاسل رقم 4، 1 2 3 4، هنشتغل غرزة كلاستر من عمودين، أول عمود منها جوه السلاسل ال4 سلاسل رقم 4، وتاني عمود منها جوه ال4 سلاسل رقم 1 في الجزء اللي بعده. هتاخدي لفة على الإبرة كده وتدخلي جوه السلاسل، تشتغلي عمود بلفة، تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة، وبعدين تدخلي جوه ال4 سلاسل رقم 1 في الجزء اللي بعده زي ما انت شايفة اهي، تمام. تشتغلي العمود، تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة، وبعدين بتاخدي اللفات مع بعض، كده اشتغلنا غرزة كلاستر من عمودين. احنا هنا بقى في أول السطر لما ارتفعنا ال3 سلاسل هنيجي في آخر السطر ونشتغل العمود، فكده هتبقى غرزة كلاستر. ده كده بيبقى الشكل عندك. طبعا هيتفرد، انا بقى مرضتش اشتغله بغرز البيكو في السطر ده عشان ما يبقاش مهوي كده، في السطر الجاي هنشتغل حشو بيكو هيبقى ماسك نفسه وشكله احلى. انا دلوقتي هكرر معاكي الجزء مره وانت بتكرري هو لحد اخر السطر. كده احنا اشتغلنا جوه ال4 سلاسل رقم 1 تاني عمود من غرزة الكلاستر. هتشتغلي بعد غرزة الكلاستر 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وتاخدي لفتين على الإبرة، اللفة اللي احنا زودناها دي لفة غرزة الحشو. هتدخلي جوه تاني 4 سلاسل،
تشتغلي في الأول عمود بلفة وتسيبي منه لفة على الإبرة، تاني عمود بلفة وتسيبي لفة على الإبرة، تالت عمود بلفة وتسيبي لفة على الإبرة. فكده عندنا 5 لفات على الإبرة، 1 2 3 4 5. هتاخدي في الأول الأربع لفات مع بعض، فكده قفلنا غرزة الكلاستر اللي من 3 أعمدة بلفة، وبعدين بتاخدي اللفتين، فكده اشتغلنا غرزة الحشو اللي فوقها. تمام. بعدها 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. وهنا هنشتغل عمود ب3 لفات، 5 سلاسل عمود ب3 لفات على غرزة الكلاستر رقم 3. هتاخدي 3 لفات على الإبرة وعلى غرزة الكلاستر رقم 3 بتشتغلي عمود ب3 لفات، وبعده 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وتاخدي 3 لفات على الإبرة وعلى نفس غرزة الكلاستر تشتغلي عمود ب3 لفات. فده كده بيبقى الشكل عندك. تمام. بعد كده هتشتغلي 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وتاخدي لفتين على الإبرة عشان هنشتغل غرزة الكلاستر اللي هي من 3 أعمدة بلفة وفوقيها غرزة حشو، فهتاخدي لفتين على الإبرة. أول لفة دي بتاعت غرزة الحشو، هتدخلي جوه الأربع سلاسل رقم 3 تشتغلي غرزة الكلاستر، عمود وتسيبي لفة، تاني عمود تسيبي منه لفة، تالت عمود تسيبي منه لفة، وتاخدي الأربع لفات مع بعض، وبعدين تاخدي اللفتين. 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. وصلنا كده للأربع سلاسل رقم 4 اهو، 1 2 3 4. رقم 4 هنشتغل غرزة كلاستر من عمودين، عمود على جوه الأربع سلاسل رقم 4، وعمود جوه الأربع سلاسل رقم 1 في الجزء اللي بعده. فهتشتغلي كده عمود بلفة جوه السلاسل وتسيبي منه لفة، وعمود بلفة جوه الأربع سلاسل رقم 1 تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة، وبعدين بتاخدي اللفات مع بعض. ده كده الشكل عندك. تمام. طبعا لما هنكويه بقى ويتفرد هيبان معانا أكتر. بعد كده 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وهو ده كده الجزء اللي بيتكرر معاكي. تمام. بتكرري كده من أول غرزة الكلاستر لحد ال5 سلاسل، هتكرري كده ونرجع نكمل. آخر السطر 28 بعد ما اشتغلتي ال5 سلاسل بنكمل غرزة الكلاستر اللي كنا بدأناها في أول السطر. فعلى غرزة الكلاستر كده بتشتغلي عمود بلفة، تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة، وبتدخلي على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع اللي بنعتبرهم عمود، تسحبي الخيط وتعديه من على اللفتين اللي على الإبرة بمنزلقة. فكده اشتغلنا غرزة الكلاستر، كملناها. تمام. ودلوقتي هنشتغل سطر. السطر عبارة عن غرز حشو وفيه غرز بيكو. الجزء ده كده اللي هو فوق غرزتين الكلاستر 5 سلاسل، وبعدين غرزة كلاستر 5 سلاسل. تمام. هنشتغل هنا 5 غرز حشو و5 غرز حشو، يعني في الجزء ده مفيش غرزة بيكو. تمام. فهتدخلي كده على طول في أول السطر ده الأخير معانا وتشتغلي غرزة حشو، تاني غرزة حشو وتكمليهم 5 كده، 2 3 4 5. يبقى هنا مفيش غرزة بيكو فوق الجزء ده كده. بعد كده هندخل جوه ال5 سلاسل اللي ما بين غرزة الكلاستر والعمود أبو 3 لفات، تشتغلي غرزتين حشو، 1 2، وغرزة الحشو التالتة هيبقى عليها بيكو من 3 سلاسل، فهتشتغلي غرزة الحشو التالتة وبعدها 3 سلاسل، 1 2 3، وتدخلي كده على الطرفين بتوع غرزة الحشو بالشكل ده، تسحبي الخيط وتعديه من اللفة اللي على الإبرة بمنزلقة. الدايرة الصغيرة دي اسمها بيكو وبتدي شكل جمالي لنهاية المفرش. بعد كده بتشتغلي غرزتين حشو، 1 2، يعني اشتغلنا 5 غرز حشو وعلى التالتة عليها غرزة بيكو. هتروحي جوه ال5 سلاسل اللي ما بين العمودين، هتشتغلي جواهم بنفس الشكل كده، غرزة حشو 2 3، التالتة عليها بيكو من 3 سلاسل، 1 2 3، وبتقفليها بالشكل ده كده، بتدخلي على الطرفين دول وتسحبي الخيط وتعديه من على اللفة اللي على الإبرة بمنزلقة. كده اشتغلنا غرزة بيكو، بعدها غرزتين حشو اللي هي الرابعة والخامسة. هتشتغلي بعد كده جوه ال5 سلاسل اللي بعدهم، هتشتغلي جواهم نفس الكلام كده، غرزة حشو 2 3،
والتالتة دي بنشتغل عليها غرزة بيكو من 3 سلاسل. فبتشتغلي ال3 سلاسل وبتقفلي البيكو بانك بتدخلي كده على الطرفين بتاع غرزة الحشو بالشكل اللي انت شايفاه ده. تسحبي الخيط وبتعديه من على اللفة اللي على الإبرة بمنزلقة، وبعدها غرزتين حشو اللي هي الرابعة والخامسة. تمام زي ما انت شايفة كده. احنا كده عندنا 3 من غرزة البيكو، 1 2 3، الجزء فيه 3 بس. بعد كده بتشتغلي هنا عندنا بقى ال5 سلاسل غرزة كلاستر من 2 عمود بلفة، وبعدين 5 سلاسل. دول هنشتغل جواهم 5 غرز حشو وبعدين 5 غرز حشو، يعني مفيش بيكو عليهم. فهتشتغلي كده 1 2 3 4 5 وتتنقلي جوه ال5 سلاسل اللي بعدهم تشتغلي 5 غرز حشو. 1 2 3 4 5. ده كده الجزء اللي بيتكرر معاكي. تمام يبقى احنا عندنا في الجزء فيه 3 من غرز البيكو بس، وكله بنشتغل جوه ال5 سلاسل 5 غرز حشو بس. في الجزء ده 1 2 3 بنشتغل ايه؟ بنشتغل غرز بيكو. فهتدخلي كده بقى وتبدأي تكرري تشتغلي. عندنا هنا ما بين غرزة الكلاستر والعمود أبو 3 لفات بنشتغل غرزة بيكو. بين العمود جوه ال5 سلاسل اللي ما بين العمودين بنشتغل غرزة بيكو. جوه ال5 سلاسل اللي ما بين العمود أبو 3 لفات وغرزة الكلاستر بنشتغل غرزة بيكو، لكن هنا بنشتغل غرز حشو بس. تمام فهتشتغلي كده بنفس الطريقة. 1 2 3 وتشتغلي 1 2 3 وتقفلي بمنزلقة وتشتغلي غرزتين حشو. 1 2 وبتكرري هنا وهنا وبتكرري بنفس الطريقة. يبقى الجزء اللي بيتكرر معاكي من أول ما اشتغلنا كده ال5 غرز حشو اللي على التالتة بيكو. تمام بالشكل ده تحفظيه كده لحد ال5 غرز حشو اللي بعد غرزة الكلاستر اللي هما هنا هم 2 ورا بعض مفيهمش بيكو. هتكرري بالشكل ده كده لحد آخر السطر. بعد ما كررتي ووصلتي لاخر السطر ده كده الشكل عندك. تمام احنا كده اشتغلنا ال5 غرز حشو، فبقى عندنا 5 غرز حشو ووراهم على طول 5 غرز حشو اللي هم فوق غرزتين الكلاستر اللي كانوا فوق بعض. تمام بعد كده بقى وصلنا خلاص لاخر السطر وده اخر سطر معانا. فهتسحبي الخيط كده بعد 5 غرزة حشو وهتسيبي حتة خيط صغيرة عشان تقفلي بيها، يعني حتة قد كده كده. تمام وبتقصي الخيط. بعد ما قصيتي الخيط بتسحبي الخيط بقى خلاص ده كده. تمام وبتركبي الخيط في إبرة التقفيل. بعد ما ركبتي الخيط في إبرة التقفيل بتسيبي أول غرزة حشو وتدخلي كده تحت الطرفين بتوع تاني غرزة حشو. الإبرة كده هي من قدام الشغل، بتدخلي كده تحت الطرفين وتسحبي الخيط، وبعدين بتدخلي عندنا هنا 5 غرزة حشو الطرفين بتوعه بتدخلي في النص بينهم بالشكل ده. وبتظبطي كده الشغل بحيث ان الغرز تبقى زي ما انت شايفه كده بالشكل ده، يبقى كله شبه بعضه. وبعد كده بقى تحت الغرز الحشو بإبرة التقفيل بتدخلي كده وبتقفليه كويس. بتعدي كده من تحت غرز الحشو تمام وبتعدي كده من تحت غرز الحشو وتقفليه كويس، وبعد كده بتقصي الخيط. ده كده بيبقى الشكل زي ما انت شايفه، بيبقى الغرز شكلها حلو جدا ومظبوط من فوق. ده كده شكل المفرش بعد ما خلص. زي ما انت شايفه شكله حلو جدا ومفروده. بعد بقى ما بتخلصي المفرش بتكويه، ولما بتكويه بترفعي كده غرز البيكو لفوق، يعني الجزء ده كده بيبقى عالي معاكي لفوق كده. فبتكويه كده مكوة حلوة كده على ظهر الشغل أو على وش الشغل، بس تكوني حاطة قماشة. أهم حاجة يكون الخيط قطن ما بيكونش بقى بيعمل لمعة. لو الخيط من اللي بيعمل لمعة بتكوي مكوة خفيفة على ظهر الشغل وبتبقي حاطة عليه حتة قماشة عشان المفرش ما يتعملش عليه لمعة. تمام زي ما انت شايفة كده المفرش شكله حلو جدا. لما بتيجي بقى بتكويه بترفعي الجزء اللي فيه البيكو ده لفوق عشان يديكي شكل جميل.
أنا كده خلصت معاكي فيديو المفرش. أتمنى الشرح يكون كان واضح ليكي، وإن شاء الله نتقابل في فيديو جديد، ولحد ما نتقابل أسيبكم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.